سعيد. خويا محمد، اليوم مع شركة الهونور عاوتاني الفابور، الفابور كما العاده، لزيادة بقيمة 600 درهم مع التليفون ديال الهونور، ولكن ماشي مع كل شيء اخويا محمد. هاد الشركة مع أخويا تليفون سعيد. مع تليفون حلوة، واحد. اللهم بارك. غادي نبداو لك اخويا في التليفون الاولاني بعدا. التليفون عندنا كامل ديال الهونور اللي عندنا في المحل. اليوم شوف، العائلة كبرات اخويا محمد، اش بان لك؟ كنا جبنا على X 9 واحد شويه، X 8، X 7، دابا علاش انا قلت لك شركة حلوه؟ علاش؟ شوف، حلوة حلوه. حلوة. سكر. ياك؟ سبحان الله. تليفون على l'emballage عجبك اخويا ماشي محمد؟ à part l'emballage، بنادم كتحط ليه تليفون كياخذ. صافي، السلام عليكم. عندنا خويا X 6 A، ارخص تليفون عند الهونور، 128، 4 في ال RAM الثمن ديالو. شوف الكاميرا، كلشي ناضي. غادي ندويو عليه، غنديروا عليه فيديو بوحدو وندويو عليه في التفاصيل اخويا محمد. اليوم المهم هو ال garantie. التليفون هو هذا، 1400 درهم، ياك؟ غادي نمشيو للتليفون الثاني اللي هو X 7 B، في ال garantie عام حتى هو، 256 جيجا، 12 جيجا في ال RAM، كلشي فيه مزيان. داك النهار درنا عليه فيديو، حلينا التليفون، design واعر، chargeur، كلشي فيه. الثمن ديال هذا فقط 1900 درهم. غنمشيو للتليفون الثالث اخويا محمد اللي هو X 8 B، ارخص تليفون في المغرب، فيه 512 جيجا، 8 في ال RAM، 512 جيجا، 8 في ال RAM، فيه pochette ديالو original. عجبك اخويا؟ كاين اللوان، فيه جوج ديال اللوان، كاين هذا اللون الاسود، كاين اللون الخضر. هذاك الخضر اخويا فيه هذاك ديالو بحال cuir، cuir في الخضر. ها انت، 108 ميجا بكسل، فيه 512 جيجا كما قلت لك، pochette ديالو، فيه l'écran AMOLED. كناخذ 14 Pro Max. وانت خديتي هذا. ال chargeur اخويا كما قلت لك فيه 35 واط مع les زياد ديالو بطبيعة الحال وال chargeur وكل شيء. الثمن ديال هذا كيبقى 512 جيجا 3000 درهم. عندنا الوفيد الجديد، جديد، ها هو، شوف مكتوبة هنا، ماشي انا اللي قلتها، الجديد X 9 B 5G، X 9 B 5G، فيه 256 جيجا، 8 في ال RAM، زائد 8 كتساوي 16 جيجا في ال RAM. هي هذه. هاد الجوج هادو ضد الكسر، التليفون واخا يطيح لك اخويا محمد وضد الغبرة وداك الشيء، واخا يطيح لك حتى هو. غير هذا مجهد عليه شويه، زاد عليه النغزه. هذا واخا يطيح لك راه ما كيتهرس الاخوان. تليفون يعني ضد الكسر وفيه 2 سنين ديال الضمان. 2 اعوام نيت. 2 اعوام. 2 عامين. 2 عامين، عامين ديال الضمان اخويا محمد. هذا الثمن ديالو 3700 درهم زائد هاد les زيات هادو cadeau محدودين، ماشي ديما، غير شي ايامات اخويا محمد يقدر يشري هذا العرض هذا ديال هاد les زيات فابور مع التليفون هذا فقط 3700 درهم.